الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هيا هيا يا أحبابي، هيا هيا يا أحبابي، هيا هيا يا أحبابي، نذهب جمعي نذهب جمعي الشيخ القرآني، ندرس آيات القرآن، ندرس آيات القرآن وتفسير معاني القرآن، وتفسير معاني القرآن. لكن آمن يا أصدقاء مما ينتظر الجهلاء، لكن آمن يا أصدقاء مما ينتظر الجهلاء، في دورات تفسير القرآن، في دورات درس القرآن، نذهب جمعي الشيخ القرآني، نذهب جمعي الشيخ القرآني. هيا هيا يا أحبابي، هيا هيا يا أحبابي، نذهب جمعي الشيخ القرآني، نذهب جمعي الشيخ القرآني، ندرس آيات القرآن، ندرس آيات القرآن وتفسير معاني القرآن، وتفسير معاني القرآن. فالشيخ الجالس في المحراب بيديه كتاب